عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنى من الله هاد الفيديو يجبركم في تمام الصحة والعافية. معكم خديجة من قناة ولد أخت. اليوم جيت نشارك معكم واحد الكيكة اللي هشيشة ورطبة كتذوب في الفم، اللي رائعة بمذاق الليمون أو عصير الحامض. بدون دقيق، بدون زيوت مهدرجة، بدون سكر لأصحاب السكر، أصحاب لو كارب ونظام الكيتو والحمية والحساسية الجلوتين. هاد الكيكة رائعة رائعة ليهم. وكنتمنى اللي كيشاهد القناة ديالي أول مرة ما يبخلش عليا باشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلو كل جديد. ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. هنا عندي 225 من الزبدة الحيوانية مذابة، عندي 4 البيضات بحرارة المطبخ، عندي 30 ملي من عصير الليمون أولا الحامض، وكنخلط الكل مع بعضياتهم بالخلاط اليدوي حتى كيتجانس كلشي مع بعضياتهم. كنضرب مزيان مزيان بالخلاط اليدوي. كنجيب واحد البول آخر، هنا غنخلط النواشف. عندي 150 غرام من دقيق اللوز، و40 غرام من دقيق جوز الهند، وهنا عندي 40 غرام من بديل السكر، أي سكر كتفضلوه، وعندي 12 غرام من خميرة الحلويات، وواحد قشرة ليمونة أولا حامضة، ونخلطو كلشي مع بعضياتهم. ونسيت ما قلتلكمش واحد القبيصة د الملح حتى هي نضيفوها، ومن بعد كنضيفو السوائل على النواشف، ونخلط مزيان مزيان بالضراب اليدوي حتى كينسجمو العناصر كلهم مع بعضياتهم. كنكون سبق لي شاعلة الفران كيسخن على درجة 170. كنبدا نخلط مزيان مزيان. وهنا عندي هاد الطاوة هادي اللي كندخلها للفران، فرشت لها ورق الزبدة، وغنفرغ الخليط ديالي في طاوة الفرن. وهنا غنبدا نبسطهم شوية بشوية بسباتولا. كنقاد لها الوجه ديالها، وهنا ندخلها للفران طيب. كتديوها 45 دقيقة. هنايا هي طابت لي كيف ما كتشاهدوا كتاخد هاد اللون هذا. ودابا ندوزو نحضرو الكلاصاج اللي غادي نزينو بها من الفوق. هنا عندي واحد 2 معالق من بودرة بديل السكر، وكنضيف واحد 3 د المعالق عصير الليمون أولا الحامض، وكنبقى نخلط، وكنبقى نشوف إلا كان الخليط تقيل كنزيدو واحد شوية ديال الليمون أولا الحامض. كان الخليط هو هداك صافي خصنا نحصلو على واحد الخليط ما يكون قاصح ما يكون جاري على هاد الشكل هذا صافي. ونعملوه من الفوقي. دابا نبقاو نبسطو هيدا بواحد الملعقة أولا بسباتولا ولا بأي أداة. كنسرحو هيدا على الوجه د الكيك. بإمكانكم تزينوها بأي تزيين، التزيين كيبقى اختياري. ممكن تعملو جوز الهند من الفوق، تعملو أي حاجة. هنا ساليت لها التزيين الوجه ديالها. إيوا هنا غادي نقطع معكم هاد الكيكة، راه كتجي رائعة كتذوب عرفتي هشيشة هشيشة بزاف. ومنين يعني تبغيو تحتفظوا بها احتفظوا بها في الثلاجة، ما تخليوهاش على برا. وهذا هو الشكل النهائي ديالها، راه رائعة غير جربوها ما تندموشي. شوف كيف كتجي هشيشة هشيشة، عرفتي راه بقوة ما هشيشة راه كتفرتت هيدا في اليد. شوف كيف تجي. كنتمنى هاد الفيديو ينال إعجابكم، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الأحباب والأصحاب باش تعم الفائدة. ونتلاقاو فيديو جديد إن شاء الله، وصفة جديدة. دمتم في أمان الله، وما تبخلوش عليا بالاشتراك ديالكم.